نرجع لكم مرة تانية مشاهدين علشان نبدأ مع بعض فقرتنا الحوارية. ويمكن من السلبيات اللي موجودة في التراث المصري بتاعنا أو المجتمع المصري بتاعنا جملة الشكوى رأوة. لا، الشكوى مش رأوة، لأن ربنا سبحانه وتعالى بيقول وأما بنعمة ربك فحدث. الشاكي أو الشخص اللي بيشتكي كتير، إزاي نتعامل معاه ونخلي وإزاي إحنا نحمي نفسنا من الطاقة السلبية اللي هو بيصدرها لنا، وخصوصا إن ممكن الشخص اللي بيكون كثير الشكوى ده بيبقى بعد كده عبء على الأهل وعلى الأقارب وعلى الأصدقاء بعد فترة كبيرة من الزمن. عجبتني يا مها جدا الموروثات، إن هي أصلا الشكوى فعلا تحس إن هي من العادات والتقاليد بتاعتنا بتاعت الشعب المصري. بالزبط. الحقيقة مش بس كده، بس زي ما مها قالت، لا كمان إحنا إن شاء الله هنعرف في فقرتنا إزاي نعرف نتعامل مع الشخص الشكاي، ازاي نستقبل شكوته دي وان هي ما تاثرش علينا بشكل سلبي، وازاي ان احنا نقدر نتعامل كمان معاها وناخد منها الجانب الايجابي. تفاصيل كتير هنعرفها مع ضيفنا اللي منورنا النهارده دكتور احمد عماره، استشاري صحه نفسيه بالطاقه الحيويه. صباح الورد عليك يا دكتور. صباح الورد. ربنا يخليك. صباح الورد يا دكتور. صباح الورد. في البدايه عايزين نعرف يعني المشاهدين يعني ايه شخص شكاي، وايه الشكوى طيب. دي عباره عن ايه؟ خليني اقول الاول سبب الشكوى ايه عشان نبقى عارفين هي بتحصل ليه. معظم الناس لما يحصل له اي ظرف سلبي بيكتم جواه الظرف، لما يتحول لشكل مشاعر انا ظرف حصل لي فانا بفسره تفسير ما. التفسير بتاعه ده بيولد طاقه في الجسم، بقوم انا حاسس درجه الطاقه، يعني نوع المشاعر هو نوع الطاقه اللي في جسم الانسان. حلو كده. اللي بيحصل بقى تكرار تركيزي على السلبيات انا كشخص وابدا افسرها تفسير سلبي، بيخلي الطاقه دي تزيد جدا، فببقى عايز انفس عنها، فبنفس عنها بطرق ساعات بتبقى علميه وصحيحه وساعات بتبقى غلط. اللي بيحصل بقى ان انا اتعودنا في عالمنا العربي ان انا انفس عن طريق الشكوى، وكاني ما اعرفش اي وسيله تانية للتنفيس. تمام كده. اولا التنفيذ عن طريق الشكوى ده اقل درجه من درجات التنفيس، وبالتالي الانسان صاحبه بيعاني. يعني مثلا نفترض ان انا النهارده شحنت شحنه سلبيه، لو قلتها مثلا برقم 10 مثلا. حلو كده. لو انا قعدت اشتكي ممكن بعد ما اقعد اتكلم نص ساعه اخلص من 3 أو 4 مش 10، يعني مثلا 3 من 10. حلو كده. لكن انا بفكر بقى ان انا وانا 10 مضغوط، لما خلصت 3 ال3 دول بيدوني احساس فيك باني مرتاح، لانه في ضغط 10 فانا خف 3 فانا بحس اني مرتاح. هل عشان كده تم الذكر ده في كتاب ذا سيكريت او السر عن قانون الجذب؟ بيقول لك لما في حاجه مضايقاك ما بتقعدش تحكيها، لانك لما تحكيها انت بتفكر نفسك أيوة. بالموقف السلبي. هي دي المشكله اللي بيحصل بقى، ان انا تكرار تفكيري فيها انا بفرغ 3 درجات او 4 درجات، ولكن الشخص اللي قدامي ممكن يكون بيشحن درجه مني سلبيه جدا، وانا بسبب تفكيري وتركيزي اليومين الجايين دول هزيد اكتر، يبقوا 12 13 15 وانا مش واخد بالي. عشان كده مستحيل تلاقي شخص بيشتكي بعد 5 سنين حياته كويسه، هتلاقي حياته اسوأ وبتزيد. صح. الحاجه الاخطر كمان ان هو مع تكرار وعاده مع الاشخاص والشكوى ليهم هو بينفس، فينفس في مين؟ في اللي قدامه، فبيطلع الطاقه السلبيه من نفسه الى الاخر. طب ازاي انا بقى ما اخدش الطاقه السلبيه زي ما كنا بنقول كده في البدايه؟ انا مش عايز يعني كفايانا طاقه سلبيه، الواحد عنده طاقه سلبيه يعني هيوزعها على الناس دلوقتي. يقول لك في اللي مكفيه يعني بالظبط. طيب فازاي انا استقبل ده بس من غير ما اديله الطاقه السلبيه؟ للشخص اللي بيشتكي ازاي ينفس الطاقه السلبيه ويبقى بالزبط. حياته سعيده، والشخص اللي ربنا يعني ابتلاه بحد جنبه وساعات بيكون من الاهل والمقربين، بابا ماما اخويا اختي، مش عارف تعمل فيهم ايه دول اولادي يعني فازاي اتعامل معاه صح. بس الاول عايز اقول ان الشكوى ليها سببين في الغالب، وفي عالمنا العربي سبب ثالث كده طالع عندنا لوحدنا يعني. انا عارفه السبب الثالث. لا انا عايز اعرف ارجوك السبب الثالث. اول سبب ان انا ممكن اكون بشتكي علشان اوصل لنتيجه. اوكي. حلو كده. انا بحكي لحد مشكلتي متوقع انه هيديني حل بالحل ويديني الحل. وده في الغالب بيكون من الرجال، في الغالب مش بنسبه 100%، مين اكتر شكاية، الرجاله ولا الستات؟ لا، الرجل بيشتكي من اجل ايجاد حل. تمام. المراه تشتكي من اجل التنفيس، ان انا عايز حد يشيل معايا الحمل اللي انا شايلاه. عشان كده علميا لو الراجل ومراته بتشتكي طلع بالحل هينرفزها، هي مهم يسيبها تسمع، عشان كل ما تتكلم وهو ساكت كده هي بترتاح. الصنف الثالث ده اللي في عالمنا العربي هو اللي ممكن انسان بيشتكي عشان يبعد الحسد. تخيل ان انا ممكن اكون حياتي كويسه وحياتي جميله، ولكن انا مش عايز حد يحسدني، ودي ثقافه انا بعتبرها يعني ثقافه مش عايز اقول بقى رجعيه، ده اكثر من رجعيه يعني موجوده لغايه دلوقتي. اللي هي جمله الشكوى رأوة دي
مع ان في قصادها جمله ثانيه بتقول لك الشكوى لغير الله مذله. طب انتوا عايزين مننا ايه؟ الانسان بيذل نفسه طبعا. وفي الغالب حته مهمه كمان، ان انا لما ابدا اكتر الشكوى انا بخلي الناس يتحط في عقولهم ان الاصل في الحياه هي المشاكل واللخبطه. لما انا الاقي كل اللي حواليا بيشتكي، فانت كده بتوصل صوره سلبيه للناس. كل انسان هيتضر بيها انت هتاخد من نفس الكاس وهيرجع لك بنفس الطريقه. طيب ايه السبب الثالث اللي منفرد بيه العالم العربي؟ انه ما انا لسه قايله ان هو عايز يدرأ المصايب بالحسد. دي الثالث. الثالث هو اول واحد بشتكي عشان الحل. تاني حاجه بشتكي عشان التنفيس. ثالث حاجه بشتكي علشان ابعد الحسد وادرأ المشاكل. طيب ده في العالم العربي للاسف، مش في اي حته ثانيه الا نادر. دي اسباب اللي بيشتكي. طيب انا بقى لما يكون عندي مشكله كشخص، بدل ما اشتكي اعمل ايه؟ انا لازم اكون عارف ان الشكوى هي وسيله تنفيس. اللي بيحصل احنا اتعودنا، عقلنا اللاواعي بيسجل كده انا كل مره بعمل ايه عشان انفس. فلو انا كل مره بقيت بشتكي عشان انفس، هيتسجل عندي ان هي دي وسيله التنفيس الوحيده. ايه رايك لو قلت لك ان اقوى وسيله تنفيس عمليه هي البكاء؟ ان احنا بنعتبره عيب. يعني خلينا نقول رجل او امراه لازم ياخد مساحه ان هو يبكي. ايوه مهم جدا تبكي، لان البكاء وسيله طبيعيه فطريه ربنا اداها لنا عشان تنفس عن الطاقه السلبيه. حلو كده. ويمكن خلينا اشرح البكاء. ومثالي البكاء مش عيب للراجل علميا، يعني مش عيب ان الراجل انا بعتبر الراجل اللي مش بيبكي مش راجل اصلا. يعني قلبه قاسي اساسا. ده صنم مش بني ادم، ما عندوش احساس. صحيح. النقطه المهمه ان هشرحها ببساطه كده. البكاء بيعمل ايه؟ الطاقة السلبية لما تزيد بتحتاج اهتزاز كبير عشان تخرج. نوع من الاهتزاز، او عشان اكون دقيق الطاقة الزيادة، لان الطاقة البوزيتيف لو زادت تبقى سلبية، والنيجاتيف لو زادت تبقى سلبية. توازن بينهم الاثنين يبقى ده الايجابي. يعني الانسان يكون جواه طاقات بوزيتيف ونيجاتيف الاثنين مع بعض، ده الايجابي. حلو كده. اللي بيحصل بقى ان الطاقة السلبية النوع السالب لما بيزيد عن حده محتاج اعمل اهتزاز كبير عشان تخرج، وبالتالي ابكي باهتزاز. الحركه دي بتنفس اسرع بكتير جدا. ممكن في وقت مثلا 5-6 دقائق اخلص منها كلها واقوم مرتاح. كانك رحت الجيم او لعبت رياضه. ايوه، ما هو الرياضه برضه اهتزاز. كل انواع الرياضه حتى الرقص اهتزاز، بينفس الطاقه السلبيه. حلو كده. النقطه المهمه الثانيه، الطاقه الموجبه لما تزيد لازم اعمل اهتزاز عشان ما تضرش الجسم، فبضحك ده برضه اهتزاز بيخرج الطاقه الموجبه الزياده. حلو كده. اي حاجه بتزيد بتبقى سلبيه. فانا الطريقه رقم 2 او الطريقه رقم 1 انها مهمه جدا، اسيب نفسي ابكي ولا اكتم المشاعر. ده اول وسيله تنفيس. يعني كل ما كتمت وساكت، لما تبقى بتلاقي حد عايز تفرغ وتتكلم معاه عشان تفضفض، يبقى البكاء مهم جدا. ده وسيله عمليه مهمه. الرياضه طبعا مهمه عمليا. الوسيله بقى الروحانيه الاقوى منهم كلهم، ان انا ابدا اقعد مع نفسي واحس بان انا قاعد مع ربي في منتهى القرب. يعني انا بقول للناس دايما الله هو الملك الوحيد في الكون اللي انت بتحدد الميعاد اللي هتقابله فيه، وانت اللي بتحدد الميعاد اللي هتسيبه فيه. ده بيلغي مفهوم الشيخ اللي عنده كرامات وانا عايزه يبقى وسيط ما بيني وما بين ربنا. صح. مفيش حاجه اسمها شريك بيني وبين ربنا اصلا. انا اساسا لو قعدت مع ربنا وبدات احكي واقول له حصل كذا وكذا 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 وكذا، ده شكوى بس بتريح جدا جدا جدا. انك بتكون متصل باعلى سورس للطاقه، مريحه جدا وبتخليك بتحس بالعزه بعدها. حلو كده. يمكن اللي بيشتكي للبشر بعد شويه بيحس بان انا بقيت مذلول وحياتي بقت كل الناس شايفاني الضعيف المستكين. لا، وبعدين ممكن حد يديني نصيحه غلط. يعني ممكن حد يبقى فيه الاحقاد، واحنا الحقيقه لا سيبك بقى يا نرمين. ده في نقطه في منتهى الخطوره بقى، ان اللي انت بتتكلمي معاه ده احنا مش واثقين فيه ولا لا. ما تضمنيش، ممكن في يوم من الايام لما ربنا يسهلها لك يذلها. دي كانت انت لما كنت كذا. صحيح. يعني في بعض الناس فعلا لما حصل لهم ان حد فادهم وقال لهم تعملوا كذا، بعد كده ده انا اللي عملتك. فاكر لما جيت لي بتعمل كذا وكذا. هو فعلا في مثل بيتقال ما فيش صاحب يتصاحب. ففعلا الشكوى، وزي ما قالت الشكوى لغير الله. سيبك من الامثله دي. لا اصل ده حقيقه. لا مش حقيقه. لا والله حقيقه. لما بيبقوا 2 صحاب وبيحصل ما بينهم مشكله، بيقعدوا بقى ايه يعني بيطلعوا كل حاجه وحشه لبعض. عشان بس بقى نبقى موازنين، في اصدقاء ايجابيين وفي اصدقاء سلبيين جدا. ممكن يكون دلوقتي نسبه سلبيين كتير، لكن انا اقول ما فيش، لا ده غلط. لان اللي بيقول كده غلط جدا. هو بيلخبط نفسه. بس ما فيش نسبيه. الناس بقى هو لازم نكون مدركين كده. هقول لكم حته بس بسيطه قوي عشان نبقى عارفينها والناس تريح نفسها.
طول الوقت من ايام سيدنا ادم لغايه يوم القيامه اكثر الناس فاسقين فاسدين لا يعلمون لا يفقهون. طالما ربنا قال ولكن اكثرهم لا يفقهون، ده منطبق طول الوقت. تمام. طيب دايما بنقول الوقايه خير من العلاج. كويس. ازاي انا اعرف طبيعه الشخص الشكاي ده عشان انا نفسي اتجنبه؟ خلاص اعرف ان ده بني ادم على طول دائم الشكوى، فخلاص انا عرفت فانا اتجنبه. اعمل طيب ايه قبل ما اوصل واعرف منين طبيعه الشخص؟ حد بيشتكي له هكمل بس نقطتين مهمين كمان. اتفضل حضرتك. اللي عنده لسه شكوى هيعمل حاجه تانية بقى. بنقول دايما انتقل من منهجيه التفكير في السلبيات اللي هي بعيدا عن انت بتكون وانت بتشتكي مفكر في السلبي، وعلميا الشيء اللي انت بتفكر فيه بيحصل اتصال غير واعي بيه فبتشحن منه طاقه سلبيه اكتر. فاقعد مع نفسك، اكتب الحاجات دي في ورقه، الحاجات اللي مضايقاك، السلبيه اللي مضايقاك اللي انت بتعاني منها، واسال نفسك ايه اللي لو حصل ابقى سعيد، واكتب عكسها. وابدا خلي تفكيرك في العكس ده، واسال سؤال كده، يا ترى لما يحصل لي كده هحس بايه؟ هتلاقي فجاه مشاعرك اتقلبت. غمض عينك كده واسرح. لما انا ابقى، لو واحد مثلا عنده فقر يقوم سائل نفسه سؤال، لما اكون غني وحياتي فيها يسر كده هحس بايه؟ واسرح وتخيل. لو عندك مرض قول تخيل لو انا جسمي بقى صحي كده وقوي وعندي نشاط وحيويه ابقى حاسس بايه؟ دي وسيله تنفيس رائعه جدا بعد شويه، وهتخلي نفسك تفكر ازاي اوصل لدي. ننتقل بقى لو حد عنده حد بيشتكي له دايما. من اكبر الاخطاء اللي احنا بنعملها، انا ممكن اكون سعيد ومرتاح ومبسوط ويجي لي حد يشتكيني، بقوم انا غصب عني بفكر في الحاله بتاعته طبعا، فبستحضر الحاله. صح. فانا بتألم مش بسبب الطاقه السلبيه اللي جت منه كمان، لا، ده الطاقه السلبيه اللي جت منه زائد الطاقه السلبيه الرهيبه اللي انا استحضرتها في الحاله، اللي هو الخوف من ان انا يحصل لي زيه، ان انا ابقى خايف او ان انا ابقى صعبان عليا. ايوه معايا. عشان كده النصيحه بسيطه كده، اول ما تحس نفس اللي هو حسه اعرف انك خدت نفس الطاقه بمنتهى القوه، وده خطر. ايوه اعمل انا ايه بقى؟ لان بعد فتره هيحصل لك زيه بالظبط. اعمل ايه بقى؟ اول ما يبقى حد بيشتكي لي اي شكوى، مهم جدا اعمل تمرين عملي بسيط، ان انا ابدا افكر في الصوره الايجابيه اللي انا عايزه يبقى عليها. يعني مثلا واحده اختي ولا قريبتي ولا مامتي ولا ابويا بيشتكي من حاجه، هدي مثلا مامتي جايه تشتكي لي من حاجه مزعلاها، ده انا مثلا بابا عمل وعمل وعمل وعمل، مثال بس بيحصل في معظم العائلات. هقوم وانا بسمعها، عشان مش لازم اكون بقول لها، هكون بتخيلها سعيده ومرتاحه ومبسوطه مع بابا وهي عماله تشتكي. حلو كده. واكون دايما بفكر في دي. ده علميا بيعمل ايه؟ الفكره دي ايجابيه ولا سلبيه؟ ايجابيه طبعا. فبتديني شحنه ايجابيه عاليه، فوهي مركزه معايا هتاخد منها، فبتكون بتاخد من الشحنه العاليه الايجابيه مش من الداتا اللي عندي او الطاقه اللي عندي الاصليه اصلا. بتاخد من الزياده مش من الطاقه بتاعتي اللي انا محتفظ بيها. ثانيا بقى لما حد يشتكي مهم جدا ما ناقشوش، ما ادخلش معاه في تفاصيل، واسيبه لمده دقائق معينه كده 5 إلى 10 دقائق يحكي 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 يحكي، بس اكون انا بفكر في كده. وبعد ما يخلص اساله سؤال، طيب ايه اللي لو حصل تبقى حياتك سعيده؟ بدل ما اقول له يا الله بجد يا حرام كل ده انت شايل لوحدك، ربنا يكون في عونك، كأنك بتقول له قول كمان. الدنيا. لان ده كمان بيخليه يحس بالراحه، فبعوده ان انا يعني احساسه بالظلم بيحسه بالراحه، فبعوده ان احساسك بانك ضحيه هو المخرج لراحتك، فهيبدا دايما يبحث على انه يكون ضحيه ومش واخد باله. ده حقيقي. حلو كده. لكن انا بكون متوازن شويه وبساله طب ايه اللي لو حصل في حياتك تخليك سعيد؟ احكي لي كده لو حصل ايه. اول ما يبدا يحكي ويبدا يقول لك لو حصل كذا ولو حصل كذا، لو عاملني كذا، لو سوالي كذا، هيبدا هو كمان يركز في الايجابي، فهيشحن منه جزء كبير بدل ما ياخد من الطاقه بتاعتك انت. طيب بعد الطبيعه كده بقى قوم سأله سؤال، طيب ايه الخطوات اللي ممكن تعملها عشان توصل ليها؟ لان في قاعده مهمه مهم كل الناس تبقى عارفاها، ان اي حاجه سلبيه بنسبه 100% انا سبب فيها. للدرجه دي؟ بنسبه 100%. طب ازاي يعني مثلا لو حادثه عربيه او لو ضيق في المال او ظروف العمل، ازاي انا بكون يعني احنا يعني اي حد فينا بيحس وقتها ان دي عوامل كونيه، يعني انت هتعمل ايه؟ ما هو ده برضو خطأ. هقول لك حاجه مهمه يا مها. لو انا مدرك ان الكون كله مسخر ليا، ربنا قال لنا وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض جميعا منه، ده انت خليفه. خليفه يعني كله انت مستخلف في المكان ده وفي الحاجات دي كلها، اذا هي تحت امرك، صح كده؟ وتحت امرك بعد ما ربنا امرها تكون تحت امرك.
عشان ما حدش يقعد بقى يفهم غلط. طبعا الناس بتفهم بقى ان كأن يعني بعزل ربنا من الموضوع. لا يعني لا خالص. النقطه المهمه ان انا ما يصحش حاجه تبقى تحت امري وانا اقول هي اللي بتحركني، ظروف كونيه او الكلام ده. يعني فهقول لك حاجه، هقول قاعده مهمه جدا. القاعده بتقول، علماء بره بيقولوها، انا اقولها بطريقه ثانيه، بيقولوها بره ان انت لو ما حطيتش نيه لاي حاجه ستصبح في نوايا ناس تانيين. ابقى حاطه بلان لنفسي، فاول خطر انك مش حاطط نيه اصلا. فانا خارج في الشارع ماشي، لو انا مش حاطط نيه اوصل سليم واوصل في قمه الراحه والسعاده، انت كده عرضه لاي حد. طبعا بس احنا عندنا احنا كمان عندنا للاسف بنبقى دايما متشائمين، نازلين خلي بالك مش عارفه العربيات، مش عارفه خلي بالك ايه، فالواحد بيبقى نفسه نازل متشائم. يعني الانسان بطبعه متشائم. انا اعمل ايه عشان ما ابقاش متشائمه؟ طيب ازاي اعمل الشيفت ده؟ طيب هقول حاجه مهمه، هدي مثال بس عشان يبقى عملي. انا النهارده دخلت اوضتي والنور مطفي. النور مطفي بسبب حد طفاه قبلي، بابا ماما اختي اخويا. طيب انا دخلت وهو مطفي وما ولعتوش، ما ولعتش النور، يبقى انا ما حطيتش نيه ان هو يولع، هفضل في الضلمه. تمام. ما تجيش تقول بقى الدنيا ضلمه. فانت مهم تحط النيه. عشان كده انا بحب اقولها بطريقه ثانيه. طب ازاي احط النيه؟ يعني حديث النفس للنفس. هقول حاضر. بس هقول القاعده الثانيه وبعد كده هقول الطريقه. ان لم تشأ، ودي قاعده خلوها دايما في حياتنا كده، ان لم تشأ الشيء الايجابي وتسعى اليه فانت الان تشاء السلبي وانت الان تسعى اليه. يعني لو انت ما شئتش الغنى وعمال تحط خطه كل يوم ومفكر في الغنى وعمال تتدرج فيها شهر بعد شهر وسنه بعد سنه، يبقى انت الان بتسعى للفقر وماشي فيه. ايوه بس متهيألي مفيش حد في الدنيا عايز يبقى حياته وحشه. صح. يعني اي بني ادم بيبقى عايز حياته تبقى سعيده وكويسه ويبقى غني ومعاه فلوس وعنده اولاد وزوجه كويسه. كلنا احنا صغيرين. انا النهارده في الدراسه مثلا، طالب في المدرسه او في الجامعه، عايز ابقى ناجح. بس قاعد بعمل مشيئه الفشل، بلعب، بضيع وقت، يبقى انا ما شئتش النجاح. لو شئت انجح واطلع الاول هقوم اذاكر. عشان كده بقول لو ما شئتش النجاح يبقى انت بتشاء الفشل. لو ما حطيتش خطه انك تنجح يبقى كل حاجه بتعملها دلوقتي بتوديك الفشل. طيب لما بتكون في حاجه عامه على الدوله، يعني مثلا احيانا بتمر دول كتير بمرحله ريسيشن، تراجع اقتصادي، او بمرحله الديبريشن، اللي هو يعني في مرحله كانت في امريكا حتى مرت بمرحله ديبريشن، فكانت الناس كلها بتلف حوالين انه ظروف البلد كلها بايظه، طب احنا هنعمل ايه؟ ما هو ده وضع اتفرض علينا. طيب اخبط خبطه جامده. اي انسان بيتاثر بظروف البلد يبقى امعه. ان احسنت البلد احسن وان اساء اساء، يبقى بيعبد البلد مش بيعبد ربنا. خدوها قاعده. يعني المفروض انا هبقى ما انا تابعه للبلد وتابعه لظروف البلد. لا الطبيعي ان انا ابقى احسن لان انا اللي هخلي البلد حلوه. يعني الناس عكس الموضوع، هو مين اللي بيخلي البلد احسن؟ الشعب ولا البلد؟ لا الشعب المفروض. طيب انا النهارده انا شايفه الاثنين مكملين لبعض. ما البلد عباره عن شويه طوب وشويه شوارع. لا البلد عباره عن حكومه. ما هي ناس، ما هي ده شعب. البلد كبلد عباره عن شويه مباني وشوارع بس وهواء. صح. ده بلد. صح. لا يمكن تاثر فيه. طب البلد حصل لها لخبطه، اعرف ان الشعب مستحق اللخبطه. انا بقى هلخبط نفسي، هزود لخبطه البلد. طيب انا انقذ نفسي ازاي من هذا الميزه الجميله بقى ان اللي بيخرج من عباده الظروف دي، ما هو مش بيقولوا زمان كده الخروج من عباده العباد الى عباده رب العباد؟ ما هو البلد من العباد وكل المخلوقات من العباد، حتى الجمادات، صح كده؟ فانا لما اطلع من الظروف دي وابقى عارف ان في اله ايا كان ديني بقى معايا، في اله هو اللي بيحكمني وحط قواعد اللي هيمشي عليها هو هيغنيه بغض النظر عن الظروف، لوحدك هتخرج من الحاله يعني دي. يقينك وايمانك بان ربنا هيخرجك من المأزق. انا متاكد 100% ان عندي اله غني، اذا انا غني. فهتحرك بالموضوع ده. اللي بيعمل كده هتلاقيه بيفكر، بيشتغل، عمره ما هيقول ده في ظروف، ده ظروف هتعرقلني. ظروف مين؟ ده انا بقول لك اله هتقولي ظروف. لو فضل كده بعد فتره بسيطه هيحصل تطور ايجابي جدا في حياته. يوم اللي يحصل ايه؟ الناس هتبص عليه، ايه ده هو لوحده في الدوله حياته سعيده، طب اشمعنى احنا؟ هيبداوا يقلدوه. يوم بعد فتره الدوله تبقى حياتها ايجابيه. طيب ذكرت من شويه عن، قلت وانا صغير ممكن لو عايز انجح فبحط في دماغي ان انا لو عايز انجح هنجح، لكن طفل بيلعب. عايزه بقى اتكلم عن الاطفال. في اطفال على طول بتشتكي، يعني اطفال مش اطفال يعني اللي هو يمكن 10 11 12 سنه، طول ما هم قاعدين بيشتكوا وبيشيلوا الواحد الهم وبيبقوا مش عارفين يعملوا ايه. هل دي ليها علاقه بقى لما هو يكبر يبقى من هو صغير شكاي، لما يكبر برضه هيبقى شكاي؟
طيب خليني اقول حاجه مهمه قوي، قاعده كده، ان اي سلبيه تظهر في الاطفال سببها الاب والام بسبب خطا في التربيه. الطفل بفطرته، ركزي كده بالراحه، هتلاقي لما يعوز يعمل حاجه ممكن يتخانق معاكي لو جاي تساعديه. انا عايز اعملها. ربنا خلقه بالفطره اللي هي انا منعزل عن العالم، مش مستني حد يساعدني، مش مستني حد يعمل لي حاجه، انا هعرف اعملها. لازم تديله الفرصه. يا ابني تعال، لا انا بعرف، وهو مش عارف بس انا بعرف، هو عنده قناعه فطريه ان انا بعرف. اللي بيحصل بقى الامهات اللي تقعد تتدخل، لا انا هعملها لك، هي بتربيه يستنى. طبعا. وفي نفس الوقت المفروض البيبي بعد فتره معينه كده، اول ما يعدي السنتين بيبقى بيبكي لجذب الانتباه. لما الام تستجيب لبكائه بتبرمجه وبتدربه عملي على الشكوى. الصح بقى ان لما يبكي اقول له حبيبي بص انت بتبكي، مش عارف انت عايز ايه، ابكي براحتك، روح الاوضه كده ابكي، ولما تخلص خالص ابقى تعالى كلمني، انا بعرف بالكلام مش بالبكاء. ده في مرحله لما بيعرف يتكلم، مش وهو لسه بيبي صغير خالص. انا بتكلم في كده، انا بقول بعد سنتين، انا قلت بعد سنتين ثلاثه معايا، بعد سنتين او بعد ما يبقى، او بالظبط تحتيا سنه ونص، سنه 7 شهور. حلو كده، سنه ونص او سنه 7 شهور ابدا لما يبكي اسيبه. يعني انا ابدا مع ابني من هو صغير جدا. انا اللي بشكله اصلا، هو طيب. عجينه في حياتي. ده حلو في البدايه. تعالى بقى نتكلم على ان انت بتتعلم من، يعني الابناء بالذات بيتعلموا من سلوك اهلهم في البيت بطريقه غير مباشره، لو انت بالفعل بتاعك بتبقى نموذج بيتعلم منه الابن. لو انا نشأت في اسره بشوف قدامي حال الام او الاب تعيس، يعني تعساء دائما، سيئين الحظ دائما، اللي هي الدنيا مخبطه فيهم، فازاي انا بقى وانا نشأت في هذه الاسره يعني احمي نفسي من ان انا ما احسش ان المصير ده مستنيني انا كمان؟ طيب هقول للناس كلمه جميله قوي بحب اقولها دايما للشباب في الكورسات. بابا، هي تخض في الاول بس اسمعوني للاخر، بابا وماما في الحقيقه، مش في الدنيا، في الحقيقه ما هماش بابا وماما. يعني ايه؟ يعني ايه؟ بابا وماما في الحقيقه زمايلي في الاختبار. احنا في اختبار في الدنيا، فمن الاختبار ان هو خد دور بابا وهي خدت دور ماما وانا خدت دور ابنها، فاذا هم سقطوا في الاختبار انجح انت، مالكش دعوه بيهم. لان حتى الاهل يقولوا لك ده وارث سوء الحظ، ده حظه قليل زي بابا. لا بس دايما الاولاد بيبقوا عايزين يطلعوا يبقوا احسن من اهاليهم. يعني الحاجه اللي انا ما عملتهاش وانا صغيره اللي عايزه اعوضها لاولادي. طيب احنا هنقف بس عند الجمله دي عشان في استاذه نعيمه على التليفون. صباح الورد يا استاذه نعيمه. صباح الخير. اهلا بيكي. صباح الورد عليكم جميعا. اهلا بيكي. وعلى الدكتور. اتفضلي. جعل الله كل حياتك انا بشوفه دايما في النهار وكان نفسي اكلمه من زمان يعني. صباح الخير يا دكتور. صباح النور، يا اهلا بيكي. انا ليا بس يعني مداخله صغيره. انا حياتي مرت فيها صعوبات كتير قوي، ان انا معايا 3 اولاد وزوجي سابني وابني في رابعه ابتدائي. وايه معلش؟ سابك ايه؟ سابني واتجوز وابني في رابعه ابتدائي. براحتك ما تمسكيش نفسك، سيبي نفسك خالص وكملي. زوجك سابك واتجوز حد تاني. كنت عايشه مع والده ووالدته وبخدمهم، وبنتي الكبيره كانت في تانية اعدادي. ودلوقتي الحمد لله انا بس يعني كلام الدكتور كلامه كله صح. انا عملت فعلا كده، سبت الدنيا كلها والتجأت الى ربنا سبحانه وتعالى، والحمد لله رب العالمين. بنتي الكبيره خريجه صيدله، بنتي الثانيه خريجه تقرا انجلش، ابني في رابعه كليه حربيه. ما شاء الله، ربنا يخليهم لك والله ونعم التربيه. يعني مطلع هو ما شاء الله 3 رجاله يعني. وكل ده وسابني في بيت بابا، واخواته طردوني بقضيه، ودلوقتي قاعده في ايجار جديد، وكل ده لوحدي، وهو انسان سلبي 100%. فيعني فعلا اللي بيلتجئ الى ربنا سبحانه وتعالى. طيب خليني اقول لك حاجه مهمه معلش، عشان من الواضح ان انت يعني ما شاء الله عليكي شغاله كويس قوي، بس انا لاحظ بحكم خبرتي كده ان انت بتيجي على نفسك كتير، لان لا زال لسه عندك شحنه مش عارفه حتى تمسكي نفسك. ايوه فعلا. طيب ممكن نصيحه مني الله يهديكي، مهم جدا اعمل توازن ما بين نفسي وما بين اولادي. انت بتحبي اولادك والام بتبقى عينيها لاولادها، ده كلام جميل، ولكن من الخطر على الامهات ان انا اضحي بحياتي وراحتي وسعادتي، وكل ده يبقى عشان ولادي. مهم اكون موازنه عشان ما يجيش عليكي فتره تلاقي نفسك استهلكتي ومش عارفه تدي كمان، وتلاقيهم فجاه انشغلوا في الحياه وفجاه راحوا سايبينك. حته مهمه كمان اسالك عليها سريع معلش لو لسه معانا على الهواء، كنت بتضحي عشان خاطر جوزك؟ لا انا كنت زمان عايزه اولادي اوصلهم، دي امانه في ايدي،
وما اقدرش اسيب صوتك الامانه ضعيف، عشان معلش. يوم ما اقابل ربي هقول له انا اديت الامانه يعني لا الدكتور بيقول لك كنت انا بتضحي. سألت كنت بتضحي زمان قبل ما يتجوز تاني، كنت أيوة. بتضحي عشانه؟ لا مش عشانه ناسية برضه، نفسك عشان عشان الاولاد، عشان كان معايا انا كان الأولاد. ممكن اسيبه. طيب لان أنا انا بس فهمته من زمان قوي. تسمحي لي اخد من موقفك نصيحه للناس من غير ما تزعلي؟ لا انا مش طيب. زعلانه، انا بس عايزه نصيحة. اقول لحضرتك فعلا انا اتكلمت علشان اقول فعلا ان بيبقى معاه ربنا ويلتجئ اليه ويقول له يا رب، ربنا ما بيسيبوش ابدا. صح. طيب. ونعم بالله. هقول لك حاجه طيب احنا مهمة. بنشكرك يا مدام نعيمه، بس شكراً ارجوكي جزيلاً. تابعينا لانه دكتور احمد عايز يقول لك كده حاجه. حته مهمه معلش. انت الحمد لله مع ربنا، بس في ناس مع ربنا ولا زال في افكار في دماغهم بتعرقل. اللي بيكون مع ربنا بس لكن في افكار دنيويه معرقلاه ممكن يكون بيحس احساس نفسي لكن لا يحدث تغير في واقعه. اول ما تغيري كمان الافكار السلبيه اللي في الدماغ بتبقي حاسه الاحساس النفسي زائد الواقع بيتغير، كله بيكون ايجابي احسن كمان. احساسها ان هي مظلومه او ضحيه. ما هي يعني شيلي بقى الاحكام السلبيه عنه، سيبيه ربنا هيحاسبه. كل انسان هيقف قدام ربنا لوحده. صح. انت عملتي حاجه كويسه وبقيتي ناجحه، ولكن ما تبقيش بتعمليها من برضو موقف الضحيه اللي عايزه تقاوم عشان تنقذ الدنيا. لا، انا عاوز اعمله عشان ابقى اكثر سعاده واكثر راحه. طيب القاعده بقى اللي عايز اخدها ناخد من معانا مثالك تليفون. معلش وانصح بيها الناس، ودي موجوده في مجتمعنا العربي للاسف برضو. مشكلتنا في العالم العربي ان احنا ساعات بنضحي، ممكن نعمل لها حلقه بالتفصيل ان شاء الله، بنضحي من اجل اخرين، وده برضو خطر. التضحيه كتضحيه مصيبه من وجهه نظري وخطا فادح. انت مش مخلوق عشان تكون ضحيه، حلو كده، او تضحي عشان خاطر حد. اذا كان ينفع تضحي يبقى عشان خاطر الله بس، معايا؟ فاي حد بيضحي بيجي على نفسه وسعادته، بيضغط على نفسه عشان خاطر حد ايا كان، سواء كان زوجه او اولاده، لازم هيجذب لحياته ظلم ويكون ضحيه فعلا، لانه كده ظالم نفسه اللي ربنا مديها له امانه. طيب وازن، انا اكسب واللي غيري يكسب من غير ما يبقى لوز وين. طيب ناخد روبرت من القاهره. صباح الورد عليك. صباح الورد، ازيكم؟ تمام، اهلا بس علي صوتك شويه كتير. اوكي اتفضل. شكلك لسه ما صحتش. احنا عمالين ندي للناس اهو على الصبح في طاقه ايجابيه، فيعني لازم تفوق كده معانا. انا فعلا عايز اقول لحضرتك وانا جاي كان كلي طاقه سلبيه، واتفرجت عليكم وده حسيت ان دي رساله جايه لي. انا المشكله اللي عندي ان انا كنت يعني انا متجوز ليا شهرين. عريس يعني. بالظبط كده. مبروك. بس يعني لسه في بدايه العسل. بالظبط، بس بداية العسل كتير. يا دكتور احنا بنقول له طاقه ايجابيه. لا بالعكس، على فكره. لا بالعكس، بدايه العسل يعني جاي احلى. انت عارف يا روبرت، انا ضد كلمه شهر العسل. شهر العسل يعني معناه في الاول عسل والباقي بصل. لا ده في البدايه. ان انت حياتك ان شاء الله كلها بدري جميله. شويه عندي. ابتدى بدري. انا مشكله ليه؟ انا مشكله ان مراتي يعني كئيبه شويه. كئيبه او هي بتشيل الهم بزياده. تمام. اي مشكله صغيره تحس ان الدنيا كلها اتدمرت، عايزه تخرج على طول، عايزه اعملي حاجه جديده، اعملي مش عارف ايه. احنا رجعنا من شهر عسل، بعديها باسبوع بتقولي انا زهقت. تقول لك ايه؟ روبرت هي سامعاك دلوقتي؟ هي معاك؟ هي اكيد قاعده جنبه النهارده. لا هي مش معايا. نايمه. يعني طيب هي نايمه وهي مش معايا دلوقتي في البيت، يعني هي عند مامتها. اكيد بتكلم وهي مش معايا. طيب خليها تسمع القعده بعد ساعتين عشان هقول حاجه مهمه عايزها تسمعها. طب ايش وضح اكتر يا روبرت الحاله بتاعت زوجتك مع الدكتور. بص، هي الحاله هي بتتاثر جدا بكل الناس اللي حواليها، يعني ممكن تسمع مشكله من واحده صاحبتها او تتاثر بيها. في جروب من اصحابها مش متجوزين، فبقى يعني حاسس ان هم بيكرهوها في الجواز، او انت داخله على هم، انت عندك مشاكل، انت مش عارفه ايه اللي هيحصل في جسمك، انت لو بقيتي حامل مش هتخرجي، مش هتنبسطي. انا بحس الكلام ده لكن هي مش بتقوله. تمام. ممكن يكون في مشاكل عند مثلا حد من اهلها، تمام، برضو لسه متجوزين، وهو مثلا شديد جدا على بنت خالتها او بنت عمتها. تمام. بتطبق ده عليا. طب انا ما عملتش ده. بتقارن في مقارنه. لا وتقعد تخاف بقى لا يحصل لها كده. حاضر هقول لك انت تعمل معاها ايه. انا بواجهه. بتقول لي برضو كلمه غريبه، تقول لي انا ما اقدرش استغنى عن شغلي. لا مفيش مشكله. لا ثانيه واحده، ممكن اقول لك على حاجه؟ يعني دي وجهه نظري الشخصيه.
انت متجوزه وهي بتشتغل ولا هي اشتغلت بعد ما اتجوزت؟ لا هي اوريدي بتشتغل. بس طيب يعني يعني انت أنا مش وافقت. ممكن اتصور حياتي من دون الشغل. طيب يعني طب افرضي حصل اي حاجه. بص انا مش هتكلم، هو الدكتور هو اللي هيرد عليك. معلش انا ما خدتش بالي من الحته دي. هو حضرتك عايز توقفها عن الشغل؟ لا خالص. بس امال ايه موضوع الشغل حضرتك قلت عنه ايه؟ ايه؟ حضرتك جبت سيره الشغل بالنسبه لها، ايه المشكله فيها؟ طيب هي احنا بتقول له معانا دلوقتي مداخله. لا مش عايزه، مش قادره تقعد من الشغل، بتقول انا مش متخيله حياتي من غير الشغل. هي الجمله دي مخليها قلقان، معرفش ليه. طيب طيب انا الخط قفل، بس معانا دلوقتي مداخله برضو من استاذ عادل من القاهره. صباح الورد يا استاذ عادل. صباح الخير عليكم. اهلا بيك، صباح الورد. انا مش متاكد ان صوتي واضح ولا لا، بس انا دي اول مره اعمل فيها مداخله في برنامج. طب هايل، محظنا حلو. انا مبسوط قوي ان دكتور احمد عماره معاكم. انا بس بتصل عشان فعلا ادعي له. ده حد ربنا جعله سبب ان اغير حياتي. انا بتصل بالناس وبقول للناس كلها من خلال البرنامج بتاعكم ان الراجل ده ربنا جعله سبب ان يغير ناس كتير. طب احكي لنا ندي للناس تفاؤل شويه، احكي لنا عشان ندي للناس تفاؤل اكتر من كده. تجربتك كانت ايه يا استاذ عادل؟ يعني كانت مرحلتها، كنت عايش ايه تجربه ودكتور احمد لما يعني عشت معاه او خدت بنصايحه حياتك اتغيرت؟ بصي يا فندم، هو الموضوع بالنسبه لي كان انا موظف يعني انا في شركات سياحه. طبعا البلد عارفين كلنا البلد ماشيه ازاي في الفتره اللي فاتت دي. احنا تقريبا من اكثر القطاعات المتضرره في البلد يعني. ده حقيقي. فكنت داخل على مشاريع كتير، وكنت داخل على نقلات كتيره في حياتي، وربنا ما كانش قريب انها تتم. ربنا وقعني في كام فيديو كده من الاستاذ احمد عماره، وحسيت ان كان كل اللي حصل فيها ده كان خطا مني انا. وبالتالي ابتديت اغير حياتي، ابتديت اغير افكاري، وعملت بلان، والحمد لله البلان بتاعي تقريبا مدته 20 سنه. 20 سنه؟ والله انت هايل. ربنا يوفقك يا رب. ربنا يكرمك. الله يخليك يا فندم. 20 سنه، بقالي سنتين دخلت شغال فيه، والحمد لله في تطور غير طبيعي، اللهم لك الحمد والشكر. طيب سؤالك بقى، عشان انا ما بحبش انا الكلام الكتير. سؤالك. انا ما عنديش سؤال، انا بتصل هو بيشكر وبيدي للناس طاقه ايجابيه. طيب احنا بنشكرك يا استاذ عادل. بحس ان انا بس عملت ولو تغيير بسيط في حياه حد، فانا اشكرك على السعاده اللي نقلتها لي. طيب خلينا ناخد مدام جيجي. مدام جيجي صباح الورد عليكي. مدام جيجي صباح الورد. وطي التلفزيون خالص يا مدام. صباح الورد عليكي. وطي التلفزيون واسمعينا من التليفون. هو الصوت بعيد شويه. ما انت لو وطيتي هتسمعينا من التليفون. صباح الخير عليكي. انا كنت عايزه اكلم دكتور احمد. هو مع حضرتك، اتفضلي. دكتور احمد صباح الخير. صباح الخير، يا اهلا بيكي. انا صاحيه بدري ولا لسه ما نمتيش؟ نعم. صاحيه بدري ولا لسه ما نمتيش؟ لا انا صاحيه بدري من جامد من الساعه 3. طيب اتفضلي. زي حالتنا يعني. زي حالتنا. هو الحقيقه انا عندي مشكله ان انا من 6 سنين حصلت لي اخدت حقنه غلط. فعملت لي جابت لي بانيك اتاك. ف من 6 سنين. من 6 سنين بقى، وانا بعاني من موضوع البانيك اتاك ده، ان انا اي مرض بيجي لي، اي حاجه بتجي لي، ببقى ناعيه هم ان انا هاخد دواء. فافضل بقى مركزه الدواء ده هيعمل لي ايه وهتصرف ازاي. طيب ولما اخده بعد نص ساعه ممكن يحصل فيا ايه، وافضل بقى اعد الساعات. طيب بس اللي انت بتعمليه ده كده هيخلي صحتك تبقى ماشيه في اتجاه سلبي الى اسفل مش الى اعلى. انا يعني اتجاه سلبي بطريقه فظيعه. يعني انت انا الحمد لله كل اللي حواليا ايجابيين مش انت كده غصب عنك هتشدي لحياتك مشاكل وامراض عشان تاخدي دواء كمان. طيب استاذه جيجي، احنا وصلت الرساله وهنبقى نرد عليكي، وفي دلوقتي مداخله من استاذه سلمى. صباح الورد. سلمى صباح الورد. الو. طيب الخط. طيب نبدا جيجي يعني روبرت كان الاول. طيب روبرت عشان مشكلته مع زوجته. روبرت هقول لك تعمل ايه واللي زيها تعمل ايه، وخليها تسمعها بقى في الاعاده او براحتك او على النت بقى لما تنزل. اول حاجه مهم جدا اكون طالما بتعامل مع شخص وهيفضل عايش معايا زي زوج او زوجه، ان انا اكون متقبل صفاته علشان احتماليه تغييره تبقى اعلى.
عدم تقبل الصفات هيزودها مش هيقللها. طيب نقف عند النقطه دي معلش. طيب. خليك فاكرها لان سلمى رجعت تاني على التليفون. صباح الورد يا سلمى. الو صباح النور. صباح النور، اهلا بيكي. اهلا بحضرتك. دكتور احمد معاكي، يلا لو عايز تقولي اتفضلي يا حاجه. سلمى. اتفضلي. صباح النور يا دكتور. صباح النور، يا اهلا بيكي. انا دكتوره سلمى من القاهره، انا عندي 26 سنه. انا كان عندي مشكله، انا عارفه يعني كبيره مش صغيره وقادره ان انا اخد قراراتي كويس جدا، بس مش عارفه. يعني مثلا عندي مشكله بقالها 4 سنين ان انا في شخص معين دخل حياتي واعجبت بيه واعجب بيا وشخص محترم جدا، وجيت اقدم لاهلي 4 مرات، بس ال4 مرات كلها بقالي 4 سنين اهو في رفض عشان هو بس من محافظه بعيده، لكن مفيش اي مشكله ثانيه فيه ولا في اهله يعني اهله موافقين لكن اهلك رافضين عشان هو من محافظه بعيده. عشان طب بس سؤال مهم، لما ينفعش. هتتجوزي هتروحي تعيشي معاه هناك ولا هو هيعيش في القاهره؟ لا هو مش هيعيش في القاهره، هي شغله وحياته كلها هناك في المحافظه البعيده دي. وانتي موافقه وما عندكيش مشكله؟ انا ما عنديش مشكله، وحاولت مع اهلي ولما انا فشلت، عارفه ان غلط ان انا افشل، انا مش صغيره يعني. دخلت اطراف تانية كتير وبرده الاطراف دي كلها اتقابلت بالرفض، يعني بيحصل الاول موافقه وبعد كده خلاص الموضوع بيترفض. طيب حاضر، انا مش عارفه اعمل ايه في احنا بنشكرك يا سلمى والدكتور هيرد عليك. بتتكلم في نقطه برضو مهمه جدا، التدخل. ان هي انها بتدخل ناس. هي دي. لا هو واضح ان ما دي اهلها هتعمل ايه، هي مش هينفع تتجوز من غير ما هم. هقول لك. بس هي دي انا مش شايفه ان دي مشكله بصراحه. طيب هقول لك تعمل ايه، ما مش تتجوز غصب عنهم. ايوه لا طبعا مش هتتجوز غصب عنهم. هي بتحاول مباركه الاهل مهمه، تخلي حد يكون بيدخل. حاضر هقول لك تعملي ايه. حاضر هقول لك طريقه كده ان شاء الله. طيب احنا عشان احنا بالظبط فاضل دقيقه، احنا هنزنقك كده بس هنحاول. بس عايزين نجاوب على روبرت بسرعه وعلى وجيجي وسلمى. لا ده كده تعجيز كده. طب نتخيل بقى انا ابقى 20 دقيقه. ايوه. طيب طيب روبرت، اول حاجه تقبل زوجتك عشان تعرف تتاقلم معاها. تاني حاجه ابدا الفت انتباهها لمميزاتها، وكل ما هتلفت انتباهها هتلاقيها بتزيد، والفت انتباهها للحاجه اللي هي عايزاها الايجابيه مش للعكس. هي لو بتسمعنا عايز اقول لها حاجه مهمه جدا، انت بس من الواضح انك عندك الكماليه عاليه قوي، وبالتالي بتكوني عايزه كل حاجه كامله، فانت بتخافي من السلبيات. فاللي عندك ده نوع من المخاوف، خايفه يحصل كذا، خايفه كذا، خايفه كذا، ده هيخليكي في حاله قلق شديد وهيزود لك انك الحاجات دي تحصل لك في حياتك. دايما اسالي نفسك انا عاوزه ابقى عايشه ازاي، عاوزه جوزي يبقى ازاي، وابداوا انتوا الاثنين اسعوا فيها، هتلاقي الحياه بقت اسهل بكتير. الاخت الاخيره هقول لها معلش اسمك سلمى. دكتور سلمى. المعلومه مهمه جدا اعرفيها كده عشان تطمنك. لم يجعل الله لاي مخلوق على وجه الارض سلطه على حقوقك. خديها قاعده كده، الا اللي انت شايفاهم ليهم سلطه، انت اللي حطاه في العقل ان ليه سلطه. وبالتالي انا مهم جدا اكون احسن الى والدي ووالدتي، بس وانا عارف ان انا سلطتي كامله على حقي، مش هم ليهم سلطه معايا. لان هي سنها كمان انت انسانه واعيه، فحقك انك تعملي كده. يبقى انا عارفه ان ده حقي، وان ربنا سبحانه وتعالى معايا، وانا هرضي والدي عشان يوافق. وانت رايحه بالتوجه ده هتلاقي جالك افكار تخليه يقتنع في الاخر، وجاتلك الهامات سريعه تخلي الموضوع يتحل. كويس انك عايز ترضيهم بس بالمنظر ده، لكن انت لو شايفاهم ان هم موقفين لك حياتك ومفاتيحك في ايديهم عمره ما هيتحل. انا يعني احنا بنشكرك يا دكتور جدا، وزي ما حضرتك قلت في البدايه عايزين نعمل حلقه عن التضحيه، وده موضوع مهم جدا. بشكرك شكرا جزيلا. بشكرك يا دكتور، وبنقول طبعا لكل المشاهدين ان احنا بنعتذر عن الاتصالات، وانه هيكون معانا في لقاءات اخرى دكتور احمد عماره ونناقش معاه نقاط هامه جدا ونستقبل تليفوناتكم. بنشكرك يا دكتور ونورتنا، وصباح الورد. صباح الورد على حضرتك يا دكتور. بشكرك. مشاهدينا نسيبكم دلوقتي مع فاصل ونرجع بفقره الابراج مع رانيا حموده.